هاي حبايبي، رجعنا لكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم حبايب قلبي. يسعد مساكم حبيباتي، شلونكم؟ ان شاء الله تمام. احنا اليوم في مسابقة حلوة بدنا نساويها بيني وبين ام مهند بأكلة الظريف شغل ايدها. حبيباتي اليوم في مسابقة انا وياها، هي تنتين وانا تنتين. أكلة حبايبي همبرجر. همبرجر شغل ان شاء الله تعجبكم شغلنا. يلا حبايب قلبي، هلا بدنا نبلش. بسم الله، نشوف هلا بده يخلص. انا حبلش هلا اول واحد بالاكل ان شاء الله. انا حبلش بالكولا. بلشي بالكولا؟ ايه على عيني. بسم الله. بالله عليك، شو رايك؟ okay حبيبي انت. شو هيدا؟ حبيبات تفضلي. يخربتكم مأواكم كلكم، يخرب بيتك. بسم الله. حبايبي الصغير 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 شاركنا في الطعام. حبايبي ما بحسن انا، خلص هو انا خسرانة خسرانة، خلص هو ياكل صحتين وهنا. حبايبي هو انا هو ياكل صح وهنا، انا خسرانة. خلصت عندي. نعم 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 بطاطا. يا حلا حليسو قتلوا انتوا لهم صحة وهنا تقبلني. انا خسرانة ما احسن تكمل. ما بحسن. انا ما بحسن كثير كبيرة كثير كبيرة. اكلها رايكم؟ ما بحسن اكل انا. انا برايي ما شاء الله اكلهم كلهم. اذا في رابعة. ولي صحتين حبيبي، صحتين يا قلبي، صحتين. يمكن عجبته كثير. طيب شو ساوي؟ طيبة. حبايب قلبي انا استسلمت، انا ماني خارج، طلعت يعني هو على طول بده يغلبني ما شاء الله ابو مهند الله يحميه، وبحب الاكلة الطيبة وهو بحب اكلاتي يعني. ان شاء الله يعجبكم الفيديو حبايب قلبي. لا تنسوني اللايكات والاعجابات والمشاركة. انت كمل. اكثر شيء المشاركة. كمل. انك بسبع شطنات، خليني دون احكي. انعمى. كمل كمل. نتشارك بالاكل سوا. كمل صح وهنا. حبايب قلبي لا تنسوا الاشتراك وال like حبايبي، فضلا وليس امرا. يعني شفتوا من الخسران انا يا حرام. وينك يا طلفة؟ يا.